بسم الله الرحمن الرحيم. فيما يتعلق بهذا العلم العظيم وهو علم الحروف وعلم الأعداد والطاقة لكل من الحروف والأعداد. والحرف هو ذلك المقطع الصوتي الذي تتألف منه الكلمة حتى تعطي معنى. والحروف في كل اللغات سواء في العربية أو غيرها من كل لغات العالم. والحروف وهي مكتوبة مكونات الكلمة حتى تعطي معنى لها في كل اللغات، فلا يعطي الحرف معنى بمفرده إلا في اللغة السريانية، وهي لغة الملائكة التي تكون في الآخرة ولا تتكلمها الأطفال في سني حياتهم الأولى، وهي اللغة التي تعلمها آدم. فالحرف فيها يعطي معان ومجلدات بمفرده، وهي لغة الأرواح، وبها يتخاطب الأولياء من أهل الديوان فيما بينهم لاختصارها وحملها على المعاني الكثيرة التي لا يمكن أدائها بمثل ألفاظها في اللغة العربية أو غيرها، ولا تبلغها في ذلك لغة، أي أن الحرف في اللغة السريانية يتكون على معان متعددة تنفرد فيه اللغة السريانية عن غيرها من اللغات في ذلك، إلا اللغة العربية أي لغة القرآن الكريم. في لغة القرآن الكريم بالذات، فإن لغة العرب أي لغة القرآن الكريم إذا جمعت تلك المعاني مع تلك الحروف في السريانية كانت بلفظ العرب كانت أعزب وأحسن من السريانية. فالحرف الهجائي أو الحروف الهجائية في السريانية تدل على معان متعددة، فإذا جمع مع حرف آخر حصل منها فائدة كبيرة لا قدرة لأحد الأفراد سوى أهلها في إدراك هذه المعاني والإلمام بها. ومن عرف لأي معنى وضع ذلك الحرف صار يتكلم بها كيف يحب، وارتقى بذلك إلى معرفة الأسرار في الحروف، وهو علم عظيم حجب الله عز وجل عن العقول رحمة بها لئلا يطلعوا على الحكمة مع ظلم ذواتهم فيهلكوا، ونسأل الله العافية. وهذه اللغة السريانية سارية في جميع اللغات سريان الماء في العود. ليه؟ لأن الحروف في الهجاء في كل كلمة من كل لغة قد فسرت في السريانية ووضعت لها معانيها الخاصة بها. مثلا أحمد في لغة العرب هو علم على ذات، ذلك الذات الإنسان أو المسماه به أحمد. وفي اللغة السريانية تدل الهمزة المفتوحة على معنى، والحاء المسكنة تدل على معنى، والميم المفتوحة تدل على معنى، والدال إذا كانت مضمومة على معنى، وإذا كانت مفتوحة على معنى آخر. فالسريانية هي أصل اللغات بأسرها، واللغات الطارئة عليها وسبب طروئها عليها هو الجهل الذي عم بني آدم، لأن مبنى وضع السريانية وأصل التخاطب بها المعرفة الصافية التي لا جهل معها، حتى تكون المعاني عند المتكلمين بها معروفة قبل التكلم، فتكفي الإشارة ما في إخطارها في ذهن السامع. فاتفقوا على أن أشاروا إلى أن المعاني بالحروف الهجائية تقريبا وبقصد الاختصار، لأن غرضهم في المعاني لا فيما يدل عليها، حتى لو أمكنهم في تلك الحروف ما وضعوا أصلا، ولهذا لا يقدر على التكلم بها إلا أهل الكشف الكبير ومن في معناهم ومقامهم من الأرواح، والتي خلقت عرافة دراكة، والملائكة الذين جبلوا على المعرفة. فإذا رأيتهم يتكلمون بهذه اللغة السريانية رأيتهم يشيرون بحرف أو بحرفين أو بكلمة أو بكلمتين إلى ما يشير إليه غيرهم بكراسة أو كراستين، مثل قول العارف بالله سيدي إبراهيم القرشي الدسوقي رحمة الله عليه في حزبه الكبير كلمة كد كد، وكردد كردد، وكرده كرده، ودهن دهن، وده ده، وما فيها من معان تفجر العقول أو تعجز العقول عن معرفتها. وسنفرد لهذه الكلمات العشر ذوات الخمس مقاطع
ذوات 28 حرفا، فصلا آخر نتكلم فيه في لقاءات أخرى. وأول لغة استنبطت من اللغة السريانية اللغة الهندية، فهي أقرب شيء إلى السريانية، وكان آدم يتكلم بها في الجنة قبل النزول إلى الأرض. وهذا الكلام لا ينال منه ما نسب إلى ابن عباس مرفوعا: أحب العرب لثلاث، فإني عربي، والقرآن عربي، والكلام أهل الجنة عربي. فقد ثبت في العقيلي قال: لا أصل لهذا الحديث، وعده ابن الجزي من الأحاديث الموضوعة. ولما سئل العارف بالله سيدي الشيخ عبد العزيز الدباغ صاحب كتاب الإبريز رضي الله عنه، وكان من أهل الذوق الرفيع والكشف الكبير، ذكر أن هذا ليس بحديث، ولم يقله النبي صلى الله عليه وسلم، لأنه كان يرى في أقوال النبي وحديثه أنوار لا توجد في أي كلام آخر لم يقله النبي، وهي في كلام الصبيان أطفال الصغار. وكثيرا ما نجد ذلك، وهو أن روحه أي الطفل ما دام في حالة الرضاع متعلقة بالملأ الأعلى، وفي ذات الوقت يرى الصبي الرضيع منامات لو رآها الكبير لا ذاب لغلبة حكم الروح في ذلك الوضع، وغلبة حكم الذات على الكبير. ومن الأسماء التي ينطق بها الصغير في السريانية كلمة أغ، وهو اسم للذات يدل على الرفعة والعلو واللطف والحنانة. فالفعل في هذه الحالة بمنزلة من يقول: يا علي، يا رفيع، يا حنان، يا لطيف. هذه كلمة أغ التي يتلفظ بها الصغير ولا يدركها الكبير، ويتخذها كنوع من الدهشة والعجب. وإذا أراد الصبي أن يتغوط أعلم أمه بقال عع بالحروف كده، عين عين يعني، وهو موضوع في السريانية لإخراج خبث الذات. وكذلك لفظة مومو التي ينطقها الصغير للإشارة إلى طفل مثله، وتعني في السريانية الشيء القليل الحجم العزيز، وكذلك سمي إنسان العين. وعين الألفاظ السريانية في القرآن كلمة أسفارة في القرآن من الألفاظ السريانية على سبيل المثال لحصر كلمة أسفارة، وهي الكتب. ومنها كلمة أيضا الربانيون، ومعناها الذين فتح الله عليهم في العلم من غير تعلم. كلمة الربانيون هم الذين فتح الله عليهم في العلم من غير تعلم، وهي مركبة من 3 كلمات: ربا وني ويون. ومنها كلمة عدن ورهوة في القرآن الكريم. إذن في هذا اللقاء نكتفي بالإشارة أولا إلى علم الحروف كما ذكرنا، ونستطلعنا من بداية من الأحرف السريانية التي هي أصل اللغات وهي اللغة السريانية، وتطرقنا إلى معرفتها والمقصود بها وما فيها من الألفاظ يتحدثها أهل الله الصالحين، ويتحدثها الأطفال لعلمهم بالملأ الأعلى وقربهم منه، ويتحدثها أيضا القرآن الكريم في كثير من الألفاظ كما ذكرنا. وفي لقاء آخر نستكمل الحديث مع الحروف حيث نصير بها إلى مقصد عظيم، وكذلك أعدادها، وكذلك الطاقة التي في كل حرف وفي كل لفظ وفي كل عدد. وإلى لقاء آخر، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته.